الماكلة ديالك خصها تكون ماكله نقية بطبيعة الحال. اول حاجة خاصك تحقق واحد العجز كيتسمى العجز السعرات الحرارية ولا ال calorie deficit. هنا من بعد ما كتحسب ال calories اللي normalement خاصك تحرق وداكشي اللي خاصك هذا، كتنقص منهم ما بين 500 حتى ل 1000 سعره. هذه المسالة ديال ما بين 500 حتى ل 1000 كتختلف من شخص لاخر، كل واحد على النسبة ديال ال fat اللي عنده في الجسم ديالو. كتنقص هذيك النسبة وكتدخل ال calories ديالك، كتقسمهم على ال carb والبروتين وال good fat على حساب l'objectif ديالك. l'objectif انت دابا ديالك، حنا كما كنهضروا في الاول هضرنا على الناس اللي عندهم وزن، l'objectif ديالك هو تنقص ال fat، يعني كتقسم ال calories اللي عندك من بعد ما كتحسب وكدير déficit، كتقسمهم على ال carb والبروتين وال good fat. هكا كدير واحد النظام غذائي ديالك اللي كيكون مقاد وكتمشي عليه مع النظام التدريبي ديالك، مع ال cardio ديالك اللي كيكون مور ال séance بواحد الوقت اللي هو معقول، ماشي غير هكا.